يا مساء العسل عليكم واسعد الله مساءكم بكل خير، ومعاكم الكابتن عزوز نونجي المحفز الرياضي. فيديو جديد في يوم الثلاث 17 محرم. ادي اهو الفيديو ده اهم من المره اللي فاتت بكتير. ليه؟ لان انا مش هتكلم بس فقط، لا كلام وهو زي ما انتم شايفين في الفيديو. وطبعا زي ما شفتوا اللي انا بعمله ده، طبعا بعمل احماء لان عشان عندي تمرين بسخن، بمشي شويه بعد كده هروله، بسخن بس 5 دقايق بس. تعالى اقول لكم كلام مهم جدا، فوائد المشي على السير لكل اللي اول مره. طبعا المشي، قبل ما اتكلم عن فوائد المشي على السير، المشي على السير مش للاحماء فقط او للتسخين فقط، لا، المشي على السير واللي عايز يظبط جسمه واللي عايز يحرق دهون واللي لا قدر الله اللي عندهم امراض ضغط وسكر وقلب. المشي على السير ده مهم في كل حاجه. ويلا بينا نتكلم عن فوائد المشي على السير. رقم واحد، بس اهم حاجه لا تنسوا الاشتراك واللايكات والشير والدعم. اهم حاجه التفاعل يا ساده محترمين، كل متابعيني ايا كان بلاد عربيه، نرجو منكم الدعم للقناه. فوائد المشي على السير: تحسين صحه القلب، اللي هي خفض مستويات ضغط الدم، رفع مستويات الكوليسترول الجيد في الجسم مقابل خفض مستويات الكوليسترول السيء، تحسين صحة عضلة القلب، تقوية الدورة الدموية. رقم 2، خسارة الوزن الزايد. تمام، مهم جدا المشي على السير. 3، تقوية العظام والعضلات. تمام، تحسين صحة العضلات، النتف السفلي، زيادة كثافة العظام وتقويتها وبتقويها، تقوية عضلات المنطقة الوسطى مثل عضلات البطن. 4، تخفيف الآلام الدورة الشهرية. تمام، فجماعة سادة محترمين، المشي على السير مش للإحماء أو التسخين فقط، لكل حاجة، للتسخين، للإحماء، لحرق الدهون، وأهم من كده للي عندهم ضغط وخشونة ركبة سكر قلب. المشي على السير بيفيدك في كل حاجة. عندك حرق دهون، امشي على السير. عايز تظبط جسمك، امشي على السير. اللي عنده ضغط سكر قلب، وطبعا اللي عايز يعمل احماء يعمل احماء فقط تسخين لمده 5 دقايق. اما اللي عايز يخس ويحرق دهون، امشي على السير واجري لمده 45 دقيقه. هكذا هي فوائد المشي على السير. لا تنسوا الدعم للقناه، وشكرا لكم. اهم حاجه التفاعل، واصحوا للتفاعل، وشكرا لكم.